السلام البنات، صباح الخير عليكم. ان شاء الله لا فيديو تاعي تلقاكم كامله مرتاحين. اليوم ان شاء الله راح نوجدوا مع بعض كيكه التفاح اللي هي لا تارت او بوم. نجوز مباشره طريقه التحضير. عندنا اذا هنايا لي زانغريديون اللي راكم تشوفوا فيهم. راح ندير 2 كيسان تاع فارينه، نص كاس تاع سكر كلاصي، فاني، خميره الحلوى طبعا، وراح ندير بيضة كاملة وصفر لاباط وعندي لا مارغارين. طبعا راح ندير 125 غرام تاع لا مارغارين. انا هنايا درت قرصة تاع ملح كما راكي تشوفي دائما في الحلويات ندير قرصة تاع ملح. نضيف عليها 125 غرام تاع لا مارغارين، تكون هكا طرية، نكون نخرجوها مقبل فوالا. درت 125 غرام. طبعا هنايا نضيف شويه تاع لافاني فوالا، ونفرغ الفارينه تاعي اللي هي قلت لك 2 كيسان. انا هنايا درت كاس ونزيد كاس واحد اخر. هنا نبدا دركا نخلط الفارينه تاعي مع هذيك لا مارغارين هكا، نخدموها بالاصابع تاعنا باش تجينا هذيك لاباط مرمله كي مرمل، على بها نسموها لاباط سابلي هنايا. فوالا نحاول نخدمها مليح كيما نخدمو المقروط. لازم كامل الفارينه تاعنا تتجانس مع هذيك لا مارغارين. دركا راح نضيف عليها صفر تاع حبه بيض، نحتفظوا بهذاك البياض. فوالا هنايا درت صفر ونزيدو حبه كامله تاع البيض، دونك حبه وصفر. نضيف هذاك نص كاس تاع سكر كلاصي. هنا تقدري ديري ميم السكر الاخر. هنا ضفت شويه تاع الحليب كما راكي تشوفي، قاع تاع الكاس برك، وشويه تاع الخميره، شويه برك تاع الخميره الحلوه باش ما تجيش لاباط تاعنا طالعه بزاف. فوالا نبداو نخدمو في لاباط تاعنا بيان سور عاديا، نحاولوا نلموها. بعد ما نلم لاباط تاعي طبعا نديرها هكا في لو بابي هذا سولفيريزي، ونحطها في الثلاجه ولا في المجمد كما حبيتي. بيد ما نحضروا لا كريم تاعنا. هنا نجوزو لا كريم. عندي 2 كيسان تاع الحليب، هنا ديري سكر كيما حبيتيها تجي حلوه بزاف، سينو ديري غير شويه، ديري مغرف كبيره ولا ديري 2 مغارف كيما حبيتي. هنا عندي مغرف كبيره معمره تاع لا مايزينا، تكون بيان بومبي. انا هذيك الحليب حطيته يسخن مع هذيك لا مايزينا،
يسخن برك شويه، ونزيد عليه هذه البيضه الكامله اللي حطيتها قبيله بجيه مع هذاك لو بلون اللي خليته من لاباط هذيك. فوالا دركا كي يسخن الحليب نفرغ على هذا البيض ومن بعد نرجعوه في الكاسرونه. هاي لك اذن نفرغ هذاك الحليب سخون مع لا مايزينا. هاي لك درك نرجعها، فوالا نرجعها في الحليب هذاك. وطبعا نخلط بلا ما نحبس، نحطها فوق النار نخلط حتى تولي لي لا كريم تاعنا كيما راكي تشوفي ثقيله. نحطها بجيه. انا هنايا وجدت التفاح، اني قشرته، درتو عصرت له عليه القارص طبعا، عصير تاع ليمون، ونزيد عليه السكر 2 مغارف كبار وشويه تاع القرفه. فوالا نخلطهم هكا. هاي ليك نعصروا عليها القارص باش ما تكحلش، يعني هذيك التفاح تاعنا ما يكحلش. فوالا دوك نوجد لو بلاطو تاعنا تاع لا طارت. فوالا نخدمها هكا بيدي ولا ديريها بالرولو من بعد حطيها كيما حبيتي يعني هنايا. انا عاده يعني نحب لا طارت تجيني شويه خشينه لاباط تاعها. طبعا هنايا نتقبو بالفرشة هكا لاباط هذيك. هنا في القاع تاع لا طارت تاعنا نبداو نديرو في هذاك التفاح اللي قطعناه، درنا له السكر والقرفه. ونفرغوا هذيك لا كريم اللي درناها. انا كنت وجدت تفاح قشرته وقطعته براج رقاق بزاف ودرت له القارص. طبعا راح نشبح به يعني لا طارت تاعنا هكا من الفوق. هاهم ليك لي البراج تاع التفاح. نحاول نستفهم كل وحده جنب اختها. فوالا كيما راكي تشوفي. هنا يعني بعد ما كملت اني درت شويه تاع السكر من الفوق وشويه تاع القرفه ثاني. ندخلها لو فوق. طبعا كي طيب لنا من تحت نشوفوها حمارت من تحت، نشعلوها من الفوق، نحمروها شويه هكا كيما راكي تشوفي من الفوق. فوالا اني درت لها شويه تاع لا جولي من الفوق. الا ما عندكش لا جولي ديري لها لا كونفيتور، طلي عليها شويه تاع لا كونفيتور من الفوق. فوالا وهكا تكون يعني التورته تاعنا واجده. كانت هذه اذا الوصفه تاع اليوم، يعني نتمنى تكون عجبتكم الوصفه وتجربوها في الدار. وبهذا يعني نكون وصلت لنهايه الفيديو تاعنا. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.